كم خوتي خواتاتي، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير، وان شاء الله تكونوا في افضل الاحوال. غادي نعطيكم هذا النهار ان شاء الله في هذا الفيديو واحد الوصفه اللي في هذا الوقت هذا كل شيء مريض بالزكام بالكحه، كل شيء كيعاني من هذا الزكام، من هذه الفيروسات، من هذه الامراض. نعطيكم واحد الوصفه اللي وصفه زوينه بزاف، جربتها رائعه، غتخفف عليك. كنتمنى انك تجربيها وتعطيها للناس يجربوها باش تعم الفائده ان شاء الله. كنتمنى ان يعجبكم الفيديو، وان شاء الله تدعمونا باللايك، وكنتمنى انكم تستافدوا. هاد الوصفه كنحتاجو فيها جوج المكونات. المكون الاول هو الليمون الحامض، وعندنا بصله. كنعرفوا بصله غنيه عن التعريف في هادشي ديال الزكام وفي هاد الامراض نتاع هاد الفيروسات. البصله راه كتقضي على هادشي كامل. ولكن ملي كنزيدوا الليمون غادي تعطي ان شاء الله واحد المفعول اللي هو زوين بزاف. ديريها حتى الوليدات الصغارين، ديريها حتى من العمر 6 سنين. المهم الاطفال ديالك دابا كل شيء مريض وكل شيء كيعاني من هاد النزله ديال البرد. غادي نوريكم الطريقه ان شاء الله. اول حاجه على نار تكون مرتفعه كناخذوا واحد الكاسرونه، كنديروا فيها مقدار واحد الكاس كبير ديال الماء، وكنجيب هاد البصله وكنقطعها الطريقه اللي بغيتي تقطع. انا نقطع على هاد الشكل هكا. على هاد الشكل. وغادي نجيب الليمونه كذلك، وغادي نقطعها حتى هي قطع الطريقه اللي بغيتي. حتى هي كذلك غادي نقطع مربعات على هاد الشكل هذا. كنتمنى انها تكون الصوره واضحه لكم. وكنخليو هاد المكونات غادي نغطيها وغادي نخليه حتى يغلي مزيان، تغلي مزيان، وهاد ديك الساعه نكمل معكم ان شاء الله. من بعد ما غطيتها هانتوما كتشوفوا راه غلات. كنبقاو هذا البخار اللي كيطلع كنبقاو كنستنشقوه بواحد، كنستنشقوه بزاف، كنبقاو نطلعوا النفس ونهبطوها، نطلعوا ونهبطوها. هانتوما شوفوا كي رجعت، هانتوما راه غلا مزيان الحامض والبصله. هذه الطريقه الاولى. الطريقه الاولى هي طريقه الاستنشاق. غنستنشقوا مزيان هاد البخار اللي كيطلع، نستنشقوه مزيان وحنا كنطلعوا النفس وكنهبطوها. كنديروا شهيق وزفير. كنعمروا الريه مزيان وكنشموا مزيان هاد الوصفه هذه راها رائعه. كنتمنى انكم تجربوها وتجربوها لوليداتكم الصغارين. راه كتحل النيوف نتاع ما كيبقاش النيف ديال الكيسيل. زوينه بزاف، فيها غير بصله والليمون. هذه الطريقه الاولى. من بعد الا بغينا على هاد الوصفه هذه غادي نزيد واحد المعلقه تاع خل تفاح. الخل التفاح راكم عارفين الفوائد ديال الخل التفاح. غادي ندير غير معلقه كافيه وغادي نخلط مزيان. نخلي حتى الخل التفاح يدخل في هذه الوصفه، ومن بعد غادي نصفي هذه الوصفه. غادي نجيب مصفات على هذا الشكل، غادي نصفي هذا الخليط.
من بعد ما كنصفي هاد الوصفه، هاد الخليط البصله والليمون، هانتوما كتجي على هاد الشكل هذا. غادي تشديه وغادي تغرغري به، غادي تغرغري به، تبقاي تغرغري به تغرغري به. راه عرفتي الناس اللي عندهم الكحه الناس اللي عندهم الكحه راه غادي تعاونكم بزاف هاد الوصفه. انا كنتمنى انكم تجربوها، انا كنتمنى وكننصحكم بان هاد الوصفه هادي راه زوينه بزاف، راني جربتها. وهاد الوقت هذا راه الناس كاملين مرضين بنزلات البرد، بالكحه، الدراري الصغار، الدراري الكبار. انا كان نرشح بانكم تجربوا هاد الوصفه، ما غادي تخسروا حتى شي حاجه. جربوها ان شاء الله. غادي تغرغروا بهاد الماء نتاع البصله والليمون. وإلا قدرتوا تشربوه يكون احسن. كتزيد واحد المعلقه ديال العسل اللي كتكون عسل حره. انا عندي هنايا عسل حره باش ما كتجيكم شويه قاصحه. وكنحرك وكنشربها. عرفتي راها غزاله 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 الناس اللي عندهم زكام والناس اللي عندهم الكحه، وراها صحيه 100%. صراحه جربوها، ردوا عليا ان شاء الله في التعليقات. كنتمنى انكم تعجبكم الوصفه، وشكرا على المشاهده. واسمحوا لنا الا طولت عليكم الفيديو، ولكن كنتمنى انكم تستافدوا منه وتجربوا ان شاء الله هذه الوصفه لوليداتكم، الناس الكبار، الناس الصغار. وان شاء الله غادي تلقاو واحد الفرق كبير ان شاء الله باذن الله. كنتمنى الشفاء للجميع، وشكرا على المشاهده. السلام عليكم.